اللي بغيت نقول هو أن الحركة المحلية راه مازال يلا غتبدا غدا. ثانيا، عرفتي شنو هو الفرق؟ الله يخليكم، عرفتي شنو هو الفرق الكبير اللي كاين بيناتنا؟ هو ان كاين بعض الناس اللي كيعتبروا، مثلا خذ واحد اللي وسط الدار البيضاء بغى ينتقل يبدل المؤسسة وعنده 140 نقطه، بغى يدوز قبل من هذاك اللي في خنيفره وبغى يجي للدار البيضاء ب 20 نقطه. هذا هو الفرق الاساسي اللي بيناتنا. فانا كنعطي الاسبقيه لهذاك اللي جاي من بعيد هو الاول، لا ما يمكنش يكون احسن منه. هذاك اللي جاي بعيد راه يمكن مجوج وباغي يلتحق بسميتو، هذا واخا عنده 20 نقطة نحولو. اذا هذا هو. وثانيا ان شاء الله، واقولها مرة اخرى، بالنسبة ل ايوا راه هو المهم غادي يكون لقاء مع النقابات ان شاء الله نهار 25، وغادي هذا الشيء كله غادي. ولكن انا اتاسف لكون اول مرة ملي كانوا كيدوزوا كيتلباو 7000 ولا 8000 حتى واحد ما كيتكلم، ودابا ملي كاين 23000 ولا 24000 كلشي كيغوت. خصكم تفسروا لي حتى انتم هذه القضية هذه. وشكرا، شكرا للسادة النواب المحترمين. الا سمحتوا لي تعطوني شوية ديال الخاطر باش نفسروا مزيان هذه القضية هذه، لان تقال عليها بزاف. خص السادة النواب المحترمين يعرفوا على ان هذا العام توصلنا بالضبط ب 51463 طلب الانتقال، وفي السنوات اللي فارطه كان كل عام 50000 طلب ديال الانتقال. شحال كان كيتلبى منهم؟ كان كيتلبى منهم 7000، 8000. والعام اللي من بعد كيبقاو هذوك 42 ولا 43 الف اللي ما تلباتش، وكتزاد عليها عاوتاني واحد 7000 ولا 8000، وكنرجعوا عاوتاني 50000. اذا كل سنة داخل المنظوميه التعليمية كاين 50000 استاذ موجود في اماكن متفرقة في البلاد وما عجبوش الوضعية فين كيخدم فيهم. وعندي الرقم بالضبط، 18500 اللي 10 سنين هو كيطلب ينتقل، واللي كيطلب ينتقل 15 مره، اكثر من 15 عام وهو كيطلب 8500. هاد الظروف هذه ما يمكنش نبقاو مستمرين فيها. داكشي علاش قلنا هاد العام غادي نديروا مجهود خاص لتلبية اكثر عدد من الطلبات. ولكن في الطلبات ديال الحركة الانتقالية راه ما عرفتوش، كتعرفوا مزيان كيفاش عامله، راه كلشي متشبك. كاين الحركة الوطنية والحركة الجهوية وكاين الحركة المحلية وكاين الحركة المحلية داخل الحركة الوطنية وكاين خارج. داكشي مشبك بزاف. Alors ملي جيت، ما نكذبش عليكم، وخديت المسؤولية فيها، قلت اولا غادي ندير الحركة الوطنية والجهويه، لان اللي غينتقل من اقليم لاقليم اخر هو غنعطيه الاسبقيه. شحال عندنا من هاد الناس هادو؟ عندنا 31000 ولا 32000. من هادوك 32000 اللي طالبين ينتقلوا من اقليم لاقليم، شحال عطيناهم؟ يعني l'OK، يعني عطيناهم الموافقة 23000. اي من اصل 32000 اللي طلبوا الانتقال من اقليم لاقليم، لبينا طلبات ديال 23000، منهم 5800 ديال الالتحاق بالازواج، وكاين 4681 غير في التعليم الابتدائي. بالنسبة للتعليم الابتدائي تقريبا كلشي لبينا الطلبات، 4571. داخل الاقاليم، ملي جاو هذوك 23000 داخل الاقاليم، 90% خداو بالضبط داكشي اللي طلبوا. المؤسسات، ماشي فقط جماعه، المؤسسات اللي طلبوها مشاو لها. بقاو لنا 2300 اي 10%. اشتغلنا عليهم هذا الاسبوع كامل، وعلى 2300، 1600 تصوبات، بقات 700 دابا اللي هي في طور الدراسة الان، وفي الغالب غادي تعالج خلال هذا اليوم ولا يومين. ملي غنساليو من هاد القضية شكرا. غادي.